مرحبا مرحبا يا شهر رمضان. مرحبا مرحبا يا شهر الإيمان. مرحبا مرحبا يا شهر البركات. مرحبا مرحبا يا شهر الرحمات. مرحبا مرحبا يا شهر المغفرات. مرحبا مرحبا يا شهر الطاعات. مرحبا مرحبا يا خير الشهور. مرحبا مرحبا يا شهر الضياء والنور. مرحبا مرحبا يا شهر الرب الغفور. مرحبا مرحبا يا شهر الضياء والنور. مرحبا مرحبا يا شهر الرب الغفور. مرحبا مرحبا يا شهر اللطيف الشكور. مرحبا مرحبا يا شهر ربيع القرآن. مرحبا مرحبا يا شهر البر والإحسان. مرحبا مرحبا يا شهر التوبة والغفران. مرحبا مرحبا يا شهر الصوم والإيمان. مرحبا
مرحبا يا شهر الله العظيم. مرحبا مرحبا يا شهر الرب الكريم. أيها المؤمنون إن هل الهلال سبح الرحمن حمدا ذي الجلال. إنه شهر التلاقي والوصال، ولقاء الله دوما مستطاب. أيها الصائم بالغ في الدعاء مخلصا لله في رفع البلاء. بضجيج الأرض فلتبكي السماء، علها تغسل أدران الوباء. أيها الصائم فاقتد بالرسول، واستمع في شهركم ماذا يقول. واحفظ العهد تنل منه القبول، فكلام المصطفى لب اللباب. فيه أنفاس لكم يا صائمون، عدها تسبيحا الرب الحنون. نومكم فيه عبادات تكون، والدعاء فيه لديه مستجاب. فاسألوه بنوايا صادقات، بقلوب طاهرات مخلصات. اسألوا التوفيق صوما والصلاة، واسألوا ترتيل آيات الكتاب. شاركوا فيه الطعام الفقراء، وارحموا المسكين في رفع العناء. ترحموا في الأرض من رب السماء، وتنالوا البر ظلا كالسحاب. أيها الصائم أيها الصائم وقر للكبير فيه لله، وارحم للصغير. وصل الرحمة ولو شيئا يسير، واكفف الأسماع شر الاغتياب. أيها الصائم لا تنسى اليتيم، من يواسيه له فضل عظيم. في جوار المصطفى يوم النعيم، وجوار المصطفى نعم الثواب. أيها الصائم تب في من يتوب، عد فإن الله غفار الذنوب. وارفع الأيدي مع الدمع السكوب، فالدعاء وقت الصلاة منه يجاب. إن نفس العبد بالفعل رهين، فإذا استغفر طوعا كل حين. فكت الأوزار لم يبق سجين،
واطل في سجدة تنفي العذاب. حسنوا الأخلاق فيه يا أنام، كي تجوزوا في صراط كالغمام. شاركوا الجيران فيه بالطعام، أجر إفطار لهم عتق الرقاب. خففوا في الشهر عن ثقل العيال، واكرموا الأيتام بالمال الحلال. وصلوا الأرحام يا نعم الوصال، بسلام وسؤال أو كتاب. واكثروا فيه التطوع بالصلاة، واحفظوا الفرض لوقت يا هداة، كي تنالوا فيه كل البركات، وتلاقوا الله في خير مآب. واكثروا فيه صلاة للرسول، وعلى حيدرة فحل الفحول، وعلى السبطين والطهر البتول، وعلى التسعة هم فصل الخطاب. مرحبا يا شهر إن رمت السؤال، عن رغيد العيش فينا والدلال. عن بيوت الله ذدنا عن وصال، حالنا في بعدنا أضحى مصاب. حالنا في بعدنا عن حيدر، حال أرض عاطش لم تمطري. كم تتوق النفس يا أرض الغري، يا ترى هل بعد بعد من إياب. عطلت فينا المساجد والبيوت، فتكاد الروح للبلوى تموت. فبيوت الله للأرواح قوت، دونها نبقى جميعا في اكتئاب. ألف شكر فيك نهدي العلماء، صاحب الفتوى التي كانت دواء. حفظ الأنفس من سفك الدماء، وأشاع الأمن سهلا والهضاب. ألف شكر فيك نهدي الرحماء، حين هبوا واستجابوا للنداء. ملأوا الدور بسلات الغذاء، أطعموا القانع ما لذ وطاب. ألف شكر فيك نهدي العاملين، عاملوا المرضى بإشفاق ولين. ولمن جهز موت المؤمنين، ولمن جهز موت المؤمنين ثم واراهم أسا تحت التراب. أيها الصائم لا تنسى الإمام، وتناجيه بود وهيام. أيها الغائب عن عين الأنام، كثر الظلم وساد الاضطراب. سيدي ما آن حين للقاء،
فمتى تنشر في الطف اللواء وتنادي يا لثار الشهداء وتقيم العدل من بعد الغياب، مرحبا يا شهر رمضان، مرحبا يا شهر الطاعة والإيمان. رزقنا الله وإياكم صيامه وقيامه وتلاوة كتاب الله المبين، ومن الله على الجميع بالخير والعافية والشفاء، شفاء المرضى ببركة نبينا النبي الأكرم محمد صلى الله عليه وآله وسلم.